2 2 2. هاي لمين؟ لا أنا شو؟ لا هذا لمحمود حبيبي، هذا لمحمودي. أبو صوابك أنا شو جبت لك؟ جبت لك حليب، جبت لك بوظة، جبت لك ألعاب. أنت مو بتحب البوظة؟ حبيبي طعميها لأختك معك؟ لا. حرام طعميها معك. لا. خلص انت بعدين بعدين. طعمية عطا؟ لا. أنا كمان أكل. لا. ما بدي، أنا كمان بدي أكل. خلصتي لي إياها هيك. عيني عيني. شو عم يصير معك انت وياها؟ شو عم يصير معك؟ عيفها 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 عيفها. قوم قوم شوف، قوم شوف، قوم. لا تضرب بعض انت وياها، ليش؟ مو انتوا اخوات؟ مو هذا اخوكي؟ لأنه هو أكل الأكلات وما طعماني. ليه ما طعمتها لأختك؟ هيك ما طعمتها. طيب مرة ما تضربي أخوكي ها؟ أساس أنت كبيرة فهمانة. شو تضربي أخوكي؟ وأنت كمان لا تضرب أختك ها؟ فهمان؟ مين هيك بيسوي لك وشك؟ هيك تضربي أخوكي وليك؟ هيك. ليش هيك عم تضربيه؟ مو أخوك ياد؟ لأنه ما طعماني. قومي من هون، قومي، قومي تحركي مش يلا. ليش ما بس ما بتعطيني شيء، بس بتعطي لمحمود؟ روحي من هون وليك جرارة، لسانها طويل كمان. حبيبي يلا. مش عم ناخذك على الدكتور؟ ها؟ حبيبي شعب؟ حسبي الله ونعم الوكيل. هي حمارة، حمارة هي. محمود، ايه بدك تصير زلمة؟ ايه بدك تصير زلمة؟ بدك تشتغل؟ تروح الشغل معي؟ ايه. بكره بس كبرت بتساعدني؟ ايه. انت بتحبني كثير؟ ايه. انا كمان بحبك كثير قد الدنيا. بكره بس تكبر بتساعد بابا، تشتغل معي وانا بشتغل وبنساعد بعض، مو؟ انت بتحبني كثير ولا بتحب ماما؟ بحبك، بحبك كثير. انا اكثر شيء؟ ايه. انا كمان بحبك كثير كثير كثير. انت مدللة، انت بكره بدك تصير زلمة، مو؟ انت بس كبرت لازم تساعدني وتصير شرطي كبير او ضابط او تصير دكتور، مو؟ بتصير انت بتحب تصير شرطي ولا دكتور؟ وانا كمان بدي اصير. بابا انا كمان بدي اساعدك. انت تساعديني؟ ايه. انت بنت ما بتقدري تساعديني، انت روحي ساعدي ماما، روحي. انا محمود حبيب قلبي بساعدني بس. بس محمودي، مو؟ مو هيك؟ قوم يا بطلي، قوم. قوم يا بطل نروح نام مشان بكره تروح على المدرسة، يلا. يلا حبيبي يلا. الله يحمي لي اياك. خليني انتحر، خلي الله يحبني بدل بابا. بابا بس بحب محمود، ما بحبني. انا بحبني الله. انا بدي انتحر والله بحبني. لك شو عم تعملي انت نورمان؟ شو عم تعملي؟ شو عم تسوي بحالك؟ بتزتي حالك؟ تعي شوف، تعي تعي. لك شو عم تعملي انت؟ فهميني، شو عم تسوي؟ ليه عم تزتي حالك؟ لأنه أنت عم تحب محمود وما تحبني، أنا بدي أروح عند الله. شو هالحكي؟ لك انت بنتي، أنا بحبك أكيد. شو ما بحبك؟ بحبك انت وأخوك يا عمري. تاني مرة ما بتعملي هيك شيء. انت إذا رحتي متي بتتوجعي، تروحي على دكتور، صار لك شيء، أنا بعدين بنجلط من وراك يا عمري. انت بنتي حبيبتي. تاني مرة ما بتعملي هيك شغلات، مفهوم؟ ديري بالك ها، هي آخر مرة بتعملي هيك، مو؟ خلص، انت عندي اياك مثل محمود، ما في فرق عندي انت ولا محمود. حسبي الله ونعم الوكيل. روحي عند محمود لجوا، يلا روحي. حسبي الله ونعم الوكيل. فعلا الحق علي اني عملت تفرقة بين الولدين. شو صبي وشو بنت؟ والله الاثنين نفس الشيء. أنا غلطت لما فرقت بيناتهم، وأنا عم أقول ليش كل ما أروح أرجع أشوفهم علقانين، ليش دائما عم تقتلوا، لك عم تغار منه. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. شو عم تعمل هون عم تلعب؟ واختك وينها؟ ما بعرف وينها، يمكن بالشغل، ما بعرف، سأل دق لها. انت قاعد هون عم تلعب وعم تقول لي اختك بالشغل؟ طب انت ما بتستحي على حالك؟ اختك بنت عم تشتغل وتساعد ابوها واهلها، وانت مثل القديش قاعد هون عم تلعب؟ ليش ما عم تروح تدور على شغل مثلها؟ ليش ما بتشتغل مثلها؟ شو عم تستفيد من الخرا؟ قاعد عم تلعب؟ ما لقيت شغل، ما لقيت، دورت كثير ما لقيت، مشغول كثير الله يعيني مع جود. فعلا الحق مو عليك، الحق علي انا. دللتك كثير لما كنت صغير، وهديك عذبتك كثير. كنت عندي اياك بالدنيا كلها، هاي نتيجة دلالي؟ لك كان لبن عصفور بدك اياه اجيب لك، لك الشغلات اللي كنت اجيب لك اياها كان اولاد العالم تتمناها. انا قلت ابني رح يكبر يساعدني، بنتي اللي ظلمتها كبرت وساعدتني، وانت مثل القديش عم تلعب؟ هاي نتيجة دلالي الك؟ هاي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. رح تضل دوم تقلي دوم تقلي ربيتك كبرتك عطيتك الك ما عطيت لاختك، كل العالم كمان مربي اولادها، معناتها كل واحد والله مربي ابنه بروح بيجي بيحكي معه. خلص اخي، لا تضل تحكي معي بهي الطريقة. فعلا انا ما عرفت ربيك، عطيتك راحتك، عطيتك حريتك، اللي بدك اياه عملته، كنت تطلع تصيف لحالك، كنت تروح رحل، تروح ترجع مع رفقاتك، اتركك تصيع. حق علي ما عرفت اعلمك الدين، ما علمتك الحلال والحرام. اخ قلبي. انا رح تموتني انت اخر شيء، رح تموتني. هي نتيجة تربيتي الغلط العاطلة. الحق مو عليك، حق علي، ربيتك ترباية عاطلة. اختك بتطلع عليه اكثر منك. رورو توكل على الله، حط راسك ونام وارتاح، اشرب دواك، زبط امورك، قول يا رب. دوم بيجي لعندي بيحكي كلمتين برضه. حسبي الله ونعم الوكيل. يا زلمة 10-0 خسروني يا زلمة، كله من وراه.